الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب خفي على خلقك ولم يعزب عنك فاستقلتك منه فأقلتني ثم عدت فيه فسترته علي فصل يا رب وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اغفره لي يا خير الغافرين. اللهم أستغفرك لكل ذنب خطوت إليه برجلي أو مددت إليه يدي أو تأملته ببصري أو أصغيت إليه بأذني أو نطقت به لساني أو أتلفت فيه ما رزقتني ثم استرزقتك على عصياني فرزقتني ثم استعنت برزقك على عصيانك فسترت علي ثم سألتك الزيادة فلم تحرمني ثم جاهرتك بعد الزيادة فلم تفضحني فلا أزال مصرا على معصيتك ولا تزال عائدا علي بحلمك وكرمك يا أكرم الأكرمين. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يوجب صغير أليم عذابك ويحل كبيره شديد عقابك وفي إتيانه تعجيل نقمتك وفي الإصرار عليه زوال نعمتك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب لم يطلع عليه أحد سواك ولم يعلم به أحد غيرك مما لا ينجيني منه إلا عفوك ولا يسعه إلا مغفرتك وعلمك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يزيل النعم ويحل النقم
ويهتك الحرم ويطيل السقم ويعجل الألم ويورث الندم فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يمحق الحسنات ويضاعف السيئات ويحل النقمات ويغضبك يا رب السماوات فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب أنت أحق بمغفرتي إذ كنت أولى بستره فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب ظلمت بسببي وليا من أوليائك مساعدة لأعدائك وميلا مع أهل معصيتك على أهل طاعتك فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب ألبسني كثرة انهماكي فيه ذلة وآيسني من وجود رحمتك أو قصر بي اليأس عن الرجوع إلى طاعتك لمعرفتي بعظيم جرمي وسوء ظني بنفسي فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب أورثني الهلكة لولا حلمك ورحمتك وأدخلني دار البوار لولا نعمتك وسلك بي سبيل الغي لولا إرشادك فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين.